ومهما كان لا يتم مقصود حرب أو إصلاح ذات البين أو استمالة قلب المجني عليه أو إرضاء أهله إلا بالكذب فيباح. اثنين متخانقين، سمعت أنت من هاد أنه سب هاد وسمعت من هاد أنه سب هاد، تروح تقول له والله فلان سبك، والله معك حق أنك أنت مختلف أنت وياه، بس يا أخي أنا بدي صالحكم، بس شو بدي أقول لك والله يا أخي عم يسبك، لا حول ولا قوة إلا بالله. شلون هيك؟ بدك تقول له ما بسمع منه إلا كل كلام طيب عليك، وبيقول عنك أنت أخوه في الله، وبيفديك بروحه وبيحبك وما في منك عنده، وبيروح لعند الثاني بيقول له والله أنت ما سمعت منه إلا كل كلام طيب. إجا زوجين لعندك اختلفوا، وأنت بتعرف إنه الاثنين مو خبثاء، الاثنين صالحين، اما اذا بتعرف واحد خبيث وزوجه خبيثه والعياذ بالله او زوج خبيث وكذا الى امور ثانيه، لكن هلا بنحكي اثنين صالحين مختلفين. ومثل ما بيصير بين الازواج، ما صنع الحداد، شو صنع الحداد؟ ضرب الموسى، هذا يصنعه الحداد. دائما الازواج بيصير بيناتهم طويله وعريضه وقصيره فقعد سمع من الزوجه وسمع من الزوج، بيجي بيقول له والله عم يحكي عليكي، شلون هيك انتي صابره عليه؟ لا حول ولا قوه، هيك جايين نتصالح عندك جايين نتقاتل؟ ما بيصير. بدك تقول له هو مو شايف حدا غيرك، ما بيميل عينه، انا هيك شفته، ما بيلفت نظره حدا غيرك، لك عشقانك الزلمه، شلون هيك عم تساوي؟ شو بتعمل؟ ما سمعت هالكلمه من جوزها بحياتها، ما هلا بعشقك بحياتها، انت قلت لها الكلمه دابت بغرامه، والله هيك شو كنت بدك تقولي؟ والله خلاص ايه، وينه هلا هو؟ ها صح ولا لا؟ صار صلح. الرجال قال لك المرأة مغرمة فيه، بتحبك، بكيت لأنه هي خايفة على مشاعرك، هي ما لها حابة انه يصل الامر للمشايخ وتنفضح الموضوع، خايفة عليك انت رجال. عرفت؟ شو بيعمل؟ والله هيك. ايه احكي شو عندك؟ لا اخي خلاص الله يجزيك خير، نشوفك ان شاء الله المرة الجاي. حاول قدر الامكان انك تضبطب هيك الموضوع بين الزوجين وبين الاخوان وبين الشركاء وبين كذا. احيانا ما بيصير تسكت، احيانا بيطلع المصلح على خيانه من الزوجه مثلا والعياذ بالله، ما بيصير، مو بيخبر الزوج لا، لكن إلها ترتيباتها هي الامور، بس ما بيقرب بيناتهم، ما بيحاول يقرب بيناتهم. اذا عرف انه حاصل في خيانات وثبتت عنده 100%، ما بيحاول يقرب بيناتهم ابدا، لانه رح يخون يلي اجى يتحاكم عنده، صارت خيانه ساعتها، فما بيقرب بيناتهم وما بيقترح الطلاق، لكن بيحاول يتملص قدر الامكان او بيحاول يعمل شيء. كل قصه لها حلولها والى ترتيبها. نعم. قال: ولو سأله القاضي عن فاحشة وقعت منه سرا كزنا أو شرب فله أن يقول ما فعلته. شايف؟ له شرعا أن يقول ما عملته، يقول له أنت شربت، لا أنا ما بشرب، أنا ما بسكر، تمام؟ أنا ما بشرب، لإظهارها فاحشة أخرى. لما بيجي بيقول إنه هو إيه أنا سويت، إظهارها شو صار؟ فاحشة أخرى. لا، استر حالك الله سترك، لا تعترف لحدا بشيء مين ما كان يكون، شفناك بعيننا. لا أنا ما بعمل هيك، وين شفتوني بعينكم؟ أنا ما بساوي هيك. يقول الإمام الغزالي في مثل هذا: من واظب على هذا وأنكر ذلك رزقه الله سبحانه وتعالى حلاوة طاعة تنسيه لذة المعصية. خلاص ما بتحكي لحدا عن حالك ولا عن سرك ولا عن خباياك،
ولا بتسمع خبايا حدا أبدا. الله ستر الناس لا تدخل فيهم، أنت الله سترك لا تفضح حالك. في عليه حد جلد، هذا مثلا يشرب خمر في عليه حد جلد. بابا الله ما كلفنا أنه نجلد حالنا ولا نروح نسلم حالنا للجلد. النبي صلى الله عليه وسلم جاءه الناس يعترفون فرفض النبي صلى الله عليه وسلم أن يسمع منه، رجعوا 4 مرات اللي عم يعترف على حاله. واحد قال له أنا قبلت امرأة، جاي عم يعترف على حاله قال أصبت حدا. النبي صلى الله عليه وسلم أعرض عنه، رد إجا لعنده قال له أصبت حدا يا رسول الله، أعرض عنه، رد قال له قال ماذا فعلت؟ لعلك قبلت؟ قال نعم. قال ألم تصلي معنا؟ قال بلى. قال فإن الله قد غفر لك. اعترف له سيدنا ماعز. ايه هلا هذا ماعز كمان رده 4 مرات لماعز. مرة يصد عنه النبي. ايوه 4 مرات. لعلك قبلت لعلك. حتى المرأة التي زنت وجاءت حبلى من الزنا قال ارجعي حتى تضعي، ثم ارجعي حتى تفطمي، ثم جاءت بيده كسرى من خبز، خلاص أقامت الحجة على نفسها. فالله ما كلفنا انه نحن ايه نروح نسلم حالنا القاضي ليجلد ظهرنا، لا. نبئ عبادي شو نبؤ ايه؟ شو هو ايه؟ سمعوني اياها. لكن والله ما في احلم منها، ما في احلم منها كلمة بتاخذ العقل. شو هو ايه؟ غفور رحيم. غفور رحيم. سترك وبيغفر لك. لك والشاب التائب الله بيحبه، لك الله بيحبه. لله أفرح بتوبة العبد من أحدكم سقط على فلوه وكان قد أضاعه في فلاه. التوبة لك يا أخواننا، التوبة هي السر بينك وبين الله، أحلى منها ما في. شو بدك بالعبيد تقول له إنه أنا عملت وما عملت؟ شو بدك بالعبيد؟ لك احكي مع الله. الله موجود، الله خلقك وهو صورك وهو كونك وهو جبلك وهو شايف كل شيء، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. شو بدك بالخلق تجي تحكي له إنه أنا عملت هيك؟ شو بدك؟ إلا الله يا رب أنت خلقتني وأنا عبد ضعيف. الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة. أنا عبد ضعيف، أنا عبد مسكين يا رب دخيلك. أنت جبلتني على الضعف، أنت قوي وأنا ضعيف، أنت غني وأنا فقير، أنا مذنب خطاء وأنت بتقبل التوبة، وأنت قلت إنه أنت بتغفر الذنوب كلها. أنا يا رب موحد إلك، مؤمن فيك، مراقب لك، أنا ندمان. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الندم توبة، الندم توبة.